السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله هنشوف مع بعض روتيني في تنظيف المطبخ بعد الغدا. طبعا هنلمع البوتاجاز، هو بيبقى عليه زيوت مطرح الاكل. ولازم نعمله اول باول. وطبعا بقى مطرح الغدا بتاعنا في صينية الاكل هنشيل كل ده، بواقي الاكل. وطبعا في بقى مواعين هنعملها مع بعض ان شاء الله. لازما نعمل المواعين على طول، ما نركنهاش في الحوض. ونخلص، يعني بحب اخلص كده المطبخ بعد الغدا على طول علشان ما كسلش. طبعا الارض نظيفة، انا كنت كنساها، مجرد تلميع بالشرشوبة كده بس بعد المواعين. وطلعت هنا حاجة كيكة هعملها تاخد كده درجة حرارة الغرفة، ودي بطاطس كانت متبقية من وصفة الغدا، هحمرها في اي وقت، حطيتها في مية بملح. اول حاجة بقى هبتدي اعملها هي تنظيف البوتاجاز. يعني دي تنظيفة كده يومية، مش تنظيفة أسبوعية أو شهرية. مش يعني بمعنى أصح مش تنظيف عميق للبوتاجاز، يعني من على الوش كده علشان بس ما يكون مفيش زيوت عليه ولا بواقي أكل متنطورة عليه. طبعا هي الكاميرا مش مبينة قوي الزيوت اللي على الفويل. بس هو طبعا مطرح الاكل والحاجات دي بيتطاير بقى الزيت وكده، ولو سبناها يعني تتراكم هيبقى تنظيف البوتاجاز بعد كده صعب. فاحنا اول باول كده على السريع بالسبونشة الناعمة، بالبريل او اي منظف طبعا. نمشي كده على الحوامل البوتاجاز ونلمع الفويل. انا بصراحة بحب احط دايما باستمرار فويل على البوتاجاز بتاعي، طبعا بيحافظ لي عليه. الستانلس بتاعي ما بيتجرحش ولا اللمعة بتاعته بتروح. ومش معنى ان انا بحط يعني فويل اني بعد كده اسيبه يتوسخ خالص وبعد كده اغيره، لا، لازم حتى لو بحط فويل ان انا المعه باستمرار علشان البوتاجاز بتاعي يكون نظيف باستمرار دايما، وشكله يفتح النفس كده ان الواحد يقف وهو بيطبخ كده نفسه مفتوحة يعني. اهو زي ما انتوا شايفين لمعته كده بالسبونشة. بعد كده هجيب قماشة ناشفة خالص مش مبلولة، خدوا بالكم لازم تكون ناشفة، وهشيل بيها الصابون. علشان انا لو حطيت قماشة مبلولة هتزود الرغوة معايا وهاخد وقت طويل جدا في تنظيف البوتاجاز بقى من الصابون. فاحسن حاجة ان انا اجيب قماشة كده نظيفة، طبعا ما تكونش مطرحها اي حاجة. انا اي حتت بستخدمها في المطبخ باخدها دورة غسيل كده لوحدها على طول باستمرار عشان ما تعملش ريحة. وبعد كده جبت زي ما انتم شايفين قماشة كده مبلولة، هبتدي بقى المع البوتاجاز بيها الحوامل والفويل مطرح ما عملت بالصابون. لو عملتي الموضوع ده هيبقى بوتاجازك على طول باستمرار نظيف ومفيهوش زيوت ولا تراكم دهون. يعني ما تكسليش بعد الاكل على طول قومي اعمليه، علشان بعد كده هيبقى تنظيفه سهل جدا عليكي. طبعا في تنظيفة اسبوعية هنبقى نعملها معاكم ان شاء الله، تبقى اعمق من دي شوية، وتنظيفة بقى شهرية عميقة جدا بقى فرن وكل حاجة في البوتاجاز بننضفها. خلاص انا كده عملت البوتاجاز وبقى نضيف الحمد لله. بعد كده انا ببدأ بالبوتاجاز عشان مكسلش عنه، لان المواعين كده كده لازما هعملها. هعمل بقى المواعين، هحط كده خل على صابون المواعين بتاعي، بيدي بريق كده للمواعين لما بتتغسل بيه. وبيخليها كده تزيق زي ما بيقولوا. فالحركة دي حلوة جدا. طبعا بحب ابتدي بالكوبايات، علشان الكوباية ما تاخدش ريحة اي ريحة من الاكل. وبعد كده اعمل بقى الاطباق، وبعد كده بعمل اخر حاجة الحلل بتاعتي. واستخدموا دايما في الاطباق الميلامين الاسبونشات، بلاش السلك علشان ما يجرحش الاطباق الميلامين او البلاستيك. هعمل بقى كل المواعين دي، وطبعا بنزل بالمية لو في اي شوائب او اي حاجة على الاطباق. وخدوا بالكم تكونوا حاطين مصفى في الحوض علشان اي شوائب ما تنزلش تسد الحوض. بعد كده هجيب سلكة قديمة عندي، دي السلكة دي انا مخصصاها للحوض.
هلمع كده الحوض بتاعي، هو طبعا نضيف، انا على طول باستمرار بدعكه، بس يعني زيادة تأكيد هلمعه كده علشان لما انزل فيه الاطباق اللي هشطفها من الصابون يبقى نضيف مفيهوش اي روايح او اي حاجة. وهبتدي بقى اشطف المواعين بتاعتي. هبتدي اشطف اول حاجة البلانشة بتاعتي، وخدوا بالكم دايما البلانشة خلوها تتصفى كويس وما تحطوهاش على الحوض علشان ما تبقاش مبلولة، علشان ما تتشققش وتشرب مية وتعمل ريحة مش لطيفة، علشان الخشب عموما لما بيشرب مية بيبوظ وكمان بيعمل ريحة مش حلوة. وهحط بقى كل الاطباق اللي هي كانت في عين الحوض التانية، هحطها كده واشطف عليها، ده هيسهل لي الشطف لما المية تنزل عليها. وهشطف الكوباية، وبعد كده هشطف بقى الاطباق والمعالق والسكاكين. انا دايما في الشتاء بستخدم كمان مية دافية، يعني مش سخنة قوي ولا المية الساقعة بتاعت الشتاء، بحب استخدم المية الدافية علشان يعني المية الساقعة في الشتاء بصراحة بتبقى مزعجة جدا. وبعد كده نضفت طبعا صينية الاكل مطرح بقى الرز والاكل بتاعنا، وهعملها بالسبونشة كده، وهشطفها عادي على الحوض خالص، يعني رغم ان هي كبيرة والحوض صغير لكن هنشطفها بطريقة سهلة قوي. هلفها كده دوران، هلف الصينية والحنفية شغالة اهو، هعمل المية بايدي كده واسيبها تتصفى كويس وانشفها، وهحطها في المكان بتاعها. اخر حاجة بقى هعملها في مطبخي هي الرخامة، طبعا تلميعها وتعقيمها احسن حاجة، طبعا الخل احسن من الديتول واحسن من اي حاجة تانية، على الاقل مادة طبيعية ما فيهاش اي خطورة، ما فيهاش مواد كيماوية. هلمع كده طبعا كل الحاجات اللي على الرخامة، الغلاية والبراد، ستاند معالق التوزيع، كل الحاجات دي انا مش بغسلها كل يوم، لكن تقريبا اسبوعيا بلم كل اللي على الرخامة وبغسله علشان يرجع لبريقه تاني ويلمع. لان طبعا اي حاجة في المطبخ من الطبخ وكده الزيوت بتتطاير عليها. انا بقى خلاص كده زي ما انتوا شايفين خلصت المطبخ بتاعي، الحوض نظيف وزي الفل. والمواعين هنا خليتها تتصفى تحت طبعا فوطة على غسالة الأطباق قبل ما اشيلها في الحوض، قصدي في المطبخ. والبوتاجاز نظيف والرخامة نظيفة، ولمعت تلميعة سريعة كده بالشرشوبة. ودي حاجة الكيكة ان شاء الله هعملها، نعملها بقى على رواقة بعد ما المطبخ يكون نظيف، ما ينفعش يكون المطبخ مكركب واعمل كيك. وعلقت على دورة غسيل في الغسالة، ونصلي المغرب بقى وننشره. يا رب الفيديو يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا معايا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.